بصي الجمال. عملنا النهارده مع بعض الجمال ده كله. ده ايه ده؟ البلوبيف عملناه بطريقه مختلفه، مش بالبيض زي ما احنا متعودين. طريقه تانية جديده موفره، اكله اقتصاديه من اكلات اخر الاسبوع واخر الشهر. عايزه تعرفي عملنا الجمال ده كله ازاي؟ كملي الفيديو للاخر وانت هتعرفي عملنا الجمال ده كله ازاي. صباح الورد والفل والهنا والسعادة والياسمين وكل حاجة حلوة في الدنيا بالزيادة بالزيادة، ورزق زيادة وصحة زيادة وبركة زيادة. أهم حاجة يا جماعة بركة زيادة على أحلى أخوات وأحلى متابعين معايا في القناة اللي منوريني وبيحبوني بجد. بحبكم في الله والله، وربنا يديم بينا المعروف. الناس اللي لسه ما نورتناش لايك وشير واشتراك عشان تشوف معانا كل حاجة جديدة إن شاء الله نعملها، وحاجات حصرية عملناها قبل كده مع بعض في القناة. هنعمل مع بعض النهاردة أكلة كده موفرة، فطار تنفع، غدا تنفع، عشاء تنفع. بصي هنقول اول حاجه بسم الله. اول حاجه انا زي ما انت شايفه كده معايا بصلايه مقطعاها مكعبات في معلقتين زيت، مش مكتره زيت لان الوصفه بتاعتنا النهارده مش محتاجه زيت كتير. الوصفه بتاعتنا النهارده ايه؟ هقول لكم. اول حاجه نقول بسم الله ونصلي على رسول الله عليه افضل الصلاه والسلام. إيه ده؟ بلوبيف. البلوبيف ده يا جماعه احنا عملناه مع بعض في القناه. بصي الجمال، اقسم بالله عملناه في القناه. هسيب لكم الرابط في اول تعليق مثبت بتاعه ان شاء الله عشان لو حابه تعمليه. هعمله معاكم النهارده بالبصل وبالخضار. هنعمله النهارده بطريقه موفره اقتصاديه. زي ما قلت لك كده تنفع اكله اخر الاسبوع، اخر الشهر، اخر مليم في الجيب. زي ما تشوفيها بقى. بصي انا عامله بصلايه. انت الاكله دي تقدري تعملي فيها زي ما انت عايزه، يعني تلعبي فيها زي ما انت عايزه. ممكن تحطي 3 بصلات 4 بصلات كيلو بصل، تعمليها في حل قد كده اهو. براحتك. بس هي الكميه اللي انا بقولك عليها دي الكميه المعقوله، لان احنا اسره صغننه. ربنا يبارك في اسركم يا رب، ويبارك في عائلاتكم ويبارك فيكم يا رب. ممكن انت تضاعفي الكميه زي ما انت عايزه، بس الكميه اللي انا بقولها لك دي بيبقى طعم البلوبيف فيها باين اكتر. بصي بقى يا قمر، البصله انا مش عايزاها تحمر، انا عايزاها بس يا دوب ايه تدبل. ليه ما حطيتش الا معلقتين زيت بس، ما حطيتش زيت كتير علشان الوصفه البلوبيف احنا كنا عاملينه بدهون او بالدوش. ارجعي للفيديو مش هتندمي. بصي احنا عملنا كميه بلوبيف فظيعه، من ربع كيلو لحمه بس. ارجعي للفيديو وشوفي عملناه ازاي وشوفي الطريقه بتاعته ودوقي الطعم بقى واحكمي. كده البصله بتاعتها هي بدات تدبل وطلعت معايا. هنا ايه تاني في الوصفه بتاعتي؟ فلافلايه كبيره، وهنا على الجنب نص قرن شطه حراق. ممكن تستغنى عن الشطه لو انت مش حابه الحاجه تبقى حاره او سبايسي. وممكن تحطي 3 4 فلافلات. كيلو فلافله يا ستي حطي براحتك. انا اعرف ناس بتعمل الاكله دي بتعملها في حله مش في مقلايه زي ما انا بعملها. بس هو يعني ايه المعقول كويس. هذه كده الفلافلايه احنا عايزينها بس تبدا تدبل. بصي هي ديت وصفه من وصفات البلوبيف، ممكن تعمليه سندوتشات سخنه. عملته قبل كده معاكم في القناه، ارجعي للفيديوهات القديمه. عملناه في العيش اللي هو التوست او العيش بتاع السندوتشات السخنه، وعملناه سندوتشات سخنه. حابه تعمليه بالبيض، مش محتاجه وصفه ومش محتاجه افتكاسه. انت يا دوب بس بتحطي البيض في معلقه السمنه، بتحطي معلقه سمنه في المقلايه او زيت، معلقتين الزيت اللي انت عايزاهم، وبتحطي البلوبيف قطعه منه او بتحطي بقى الكميه اللي انت عايزاها. بتفركيها كده بس في الزيت او في السمنه، وبعدين بتحطي عليها كميه البيض برضو اللي انت عايزاها. وقت ما البيض يستوى هو خلاص كده البلوبيف اصلا مستوي. لان احنا في الطريقه، ارجعي برضو للطريقه، هفضل اقول لك ارجعي للطريقه بتاعه البلوبيف، بجد طريقه حلوه قوي ومش هتندمي وما عادش هتبطلي ان انت تعمليها في البيت. احنا عملنا مع بعض البلوبيف وعملت معاكم برضو البسطرمه. الحاجات ديت بجد في البيت موفره قوي يا جماعه والله، ومش هتندمي لو جربتيها. هتعمليها هتلاقيها تقريبا 90% من الطعم اللي بتجيبيه من بره. هنا معايا ايه؟ معايا طماطميتين مقطعاهم مكعبات برضو صغيره. كل ده انا لسه ما حطيتش حاجه غير الخضار بس.
حابه تحطي بقى قالب البلوبيف زي ما انا عاملاه كده، حابه تحطي جزء منه زي ما انت حابه. بصي انا هقطعه معاكي برضو عشان اللي ما شافش الفيديو. بصي الجمال، بلوبيف يعني، حتى نفس شكل الدهون اللي فيه كل حاجه. هبدا بس ايه افرده كده، هقطع بقى بقيه الكميه. اهم حاجه ان انت ايه ما تسيبيش بس في المرحله دي الطماطم تدوب قوي، يعني احنا عايزينها ايه فيها شويه. طلعت انا معايا كميه البلوبيف اهو. حطي حتت كبيره برضو بالمعلقه كده، هو اول ما بينزل في المقلايه بيدوب. حاولي ان انت تقطعيها. هبدا بقى في المرحله ديت معايا، لان البلوبيف احنا كنا عاملينه برضو بالبهارات، رشه كده خفيفه بس فلفل تدي طعم بس عشان الطماطم والحاجات الزياده اللي احنا حطيناها. رشه برضو خفيفه كده ملح. اول ما تحسي بس ان الطماطم بدات هي والفلفل تسبكهم كده خلاص، بعد ما البلوبيف بتاعي كله داب اهوت في الطماطم، والطماطم كده خلاص استوت. هبدا هنا معايا بيضه. بصي مش قلتلك موفره في البيض غالي وهنقعد نعمل بالبيض ونعمل علبه البلوبيف بالبيض؟ طب احنا وفرنا وعملنا البلوبيف في البيت، طب احنا هنغرم بيض؟ لا. هي بصي الوصفه دي دوب بتعمليها ببيضه واحده. بصي هنبدا بقى نبل البيضه. هاتي بقى من شمال ويمين، المهم ان انت ايه تجيبي البيضه كلها عشان تستوي وعشان كل البلوبيف يشرب منها. بصي هو كده خلاص البيض بدأ يستوي اهو، بس انا بصراحة حابة ارفع القيمة الغذائية. بصي البيض بان فيها كله اهو. حابة ارفع القيمة الغذائية شوية، فانا هزود بصراحة عشان طالما بتعملي في بيتك. حطيت بيضة كمان، بس انتي انا وريتلك ببيضة واحدة الشكل ازاي. في ناس بتستكتر كده وبتعمله ببيضة واحدة، حتى لو بتعمل حلة والله بتحط عليها بيضة واحدة، بس انا برضه هوريك الفرق. لو انتي حابة تحطي على الكمية بيضتين طبعا ايه هي الشكل ما بيختلفش خالص، ما بيبقى عادي. انت لو حطيتوله كرتونة بيض هيبقى نفس الشكل، بس انا بس برفع ايه القيمة الغذائية شوية. هو كده خلاص وقت ما البيضة خلاص معايا استوت كده خلاص. احلى يعني، في ناس بتسميه طاجن بلوبيف، بلوبيف بالخضار، بلوبيف بالبصل، زي ما تسميه، المهم تعمليه تكليف كده. الوصفة بتاعتنا خلصت النهاردة. لو عجبتك بقى هطفي البوتاجاز كده تمام. بصي تحفة بجد وخفيفة، تقدري تعمليها على فطار، تقدري تعملوها غدا. بصي الكمية اللي طلعت معانا قد ايه. تقدري تعمليها في عشاء. لو عجبتك بقى الطريقة بتاعتنا النهاردة، لايك وشير واشتراك في القناة وفعلي زر الجرس عشان يوصلكم معانا ان شاء الله كل حاجات حصرية لسه هنعملها مع بعض في القناة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.